نرجسي ومدمنة. الدحيح بيحلل علاقة شيرين وحسام. أحمد الغندور فك لغز أكتر علاقة toxic في مصر. من لحظة إعلان كتب كتاب شيرين على حسام حبيب من تاني، والكل نزل فيها سب ولعن ومعايرة وشماتة، ده غير التريقة والكوميكس والهزار، وكل ده نتيجة صدمة الجمهور نفسه في شيرين بعد حملات التعاطف اللي شافوا إنها طلعت ما تستحقش منها إلا الشفقة. ما هي برضو حاجة تجنن، يعني إيه اللي يخلي ست غنية ومشهورة وأم الأطفال مدمنة خوازيق عاطفية بالشكل ده؟ ازاي ست تقبل ترجع لواحد قالت عنه انه هانها وضربها وطردها بهدومها الداخلية وخد فلوسها وهضم حقها في الامومة وعطل مسيره نجاحها؟ والسؤال الاهم هنا، ازاي حسام حبيب الفنان ال cute ده يقبل يرجع لها بعد ما قالت عنه اللي يشوفه في الشارع يتبول عليه وانا هتجوز من حيوان ولا اتجوزوش، وانه بروتة بياكل من عرق مراته؟ ولان العقل البشري لازم يهنج قصاد الاسئلة دي.